السلام عليكم الناس الكل. اليوم باش نقراو شابيتر لي سو بروغرام. برشا خايفين من شابيتر لي سو بروغرام، يقولك صعيب ويعقد في الامور. تيمالي كنت نكتب في بروغرام نتاعي رايد علاش تقسم فيه خلي كازي كيكا. اما راو يا جماعه بالرسمي ساعات يبدا بروغرام طويل على الاخر وفيه برشا حاجات، تمشي احسب بالمين وبعد احسب بالماكسيموم بعد احسب الدراشنيه والسوم والبرودوي وفي الاخر تعمل الافيشاج نتاعهم الكل. كيف نقعد نكتب في كودات كي تحت بعضهم الكل باش تولي تقلق الحكايه، ومن بعد كيف نجي نصلح في الكود نتاعي ولا تصير لي غلطه باش نقعد نلوج عليها فيه. دونك جاو جموع البروغراماسيون قالك علاش نحنا ما نعطيوش كل خدمه وحدها. كل خدمه باش تصير في وسط البروغرام نسميوها كسو بروغرام، نخدموها على برا ونعيطولها. تبعوا معايا الحكايه كيفاش باش تصير بالضبط، سهله برشا. لوبجيكتيف نتاعي اني نوصل في الاخر نعمل بروجرام نعطيه زوز نوامر طلع لي الماكسيموم والمينيموم والسوم نتاعهم والبرودوي نتاعهم. اوكي، باش نجي انا نقسم الخدمه نتاعي، نجي نبدا فوق الانت مين، نبدا بالبارتي ماكس. اوكي، عندنا ماكس ومين سوم اي برودوي، هذا لوبجيكتيف تاع البروجرام نتاعي. دونك نجي لهنا نعمل فونكسيون صغيره كل بروجرام صغير على اساس عندي بروجرام بركه اني حاجتي باش نوصل للماكس. هكا هو توا باش نبدا بروجرام انه يوصلني للماكس. باش نجي لهنا نعمل انت ماكس. باهي، انا قلت بروجرام نتاعي باش ياخذ دو زونتي وباش يطلع الماكس نتاعو. دونك نجي لهنا في الوسط انت ا انت بي. استنى يا جماعه تزيدوا تفهموا الحكايه مليح مليح. باهي، هذه تتسمى فونكسيون، اون فونكسيون. كل بروجرام صغير باش يرجع ريزولتا. فونكسيون ذي اش باش تاخو؟ باش تاخو ماكسيموم، الماكسيموم نتاع دو زونتي اش باش يكون ان اونتي. دونك فونكسيون ذي كي باش ترجع لي ريزولتا في الاخر لازم ترجع لي ريزولتا اونتي. هذاك علاش كتبت انت من الاول. نجي لهنا في فونكسيون ماكس نكتب اف ا اكبر من ب return a. return هذا ايش معناه؟ يعني اذا كان a اكبر من b ايش معناه؟ يعني راهو الماكسيموم a. دونك يا فونكسيون يلي اسمك ماكس خذ a واخرج، هذيك هي الريتيرن، ترجع الفالور للفونكسيون اللي حاجتي بها وتخرج. else اذا كان a ماهوش اكبر من b return b. اذا كان a اكبر من b فونكسيون تاخذ a وتخرج، ما كانش باش تاخذ b وتخرج. يقول القائل هنا شنو عملت بالضبط؟ احنا قلنا في وسط البروجرام حاجتنا الساعه من الاول بالماكس، مستنسين نكتبوا في الانت مين نتاعنا نمشي نكتب اف ادرا شنو ومن بعد نكتب هذوما في الانت مين ومن بعد نعمل لافيشاج ونقرا. مي انا لهنا جيت عملت كل بروجرام الصغير هذايا عباره شنو عملت؟ شديت عبد قلت له خويا كل ما عطيك زوز نوامر اختار لي الكبير فيهم ومد. نجي في الانت مين لهنا لازمني نعيط للعبد هذاك، نجي نقولو print f باش نافيشي ديريكت le maximum de % d et % d. لحظة بركة تو نزيد نفسر مليح وإلا نسميهم x y. باش نجي لهنا باش نقرا لي زونتي نتاعي سيزير print f سيزير دو زونتي. لحظة بركة ما تدخلوش بعضكم او باش نرجع نفسر بالديتاي شنو صار بالضبط. سكان f % d % d x de y. Le maximum de x y max de x y. باهي نساولي البارتي هذا فوقاني تبع في الانت مين ش عملت؟ جست قريت دو زونتي حطيتهم في x و y. اوكي هذايا مستانسين باه ديما نعملو هكا. تو واش عملنا نافيشيو في الماكسيموم دو اكس y قال ماكس دو اكس y. كيفاش باش يعرف هو ماكس دو اكس y؟ باهي ماكس هذيا هي شنية؟
عبارة عبد محضره لهنا الفوق، قلت له خويا كل ما يجيوك دو زونتيي تخرج لي الماكس نتاعهم. لهنا جست نعيط له نقول له ماكس يا ماكس يجي ماك حاجة تكتب دو زونتيي، اجي نحط لك اكس ونحط لك ايغريك وانت تصرف بابا. يقول القايل هك لهنا مسميهم ا و بي، ولهنا مسميهم اكس و ايغريك. كيفاش باش تصير العملية؟ باهي لهنا الا والبي هذوما عبارة كالاسم مستعار جست باش نفسر بهم للعبد. هذايا البروجرام الصغير سو بروجرام اللي هي فونكسيون قلت لها راه كل ما يجيوك دي زونتيي دو زونتيي رجع لي الماكس نتاعهم. عطيتهم اسامي ا و بي للتجراب جست للتجراب. مي ريالمون كي باش نجي نعيط لها لهنا نقول لها ماكس نختار اللي انا حاجتي بهم وهي باش ترجع لي الريزولتا. مثلا في البروجرام نتاعي لهنا قاعد نقرا في اكس و ايغريك، انا حاجتي بالماكسيموم تاع شكون اكس و ايغريك، دونك نفرض عليها نقول لها احسب لي ماكسيموم تاع اكس و ايغريك. هي على شنو متريني الفونكسيون كل دو زونتي يدخلوا لها تخرج الماكسيموم نتاعها. ما يهمهاش اكس يغريك زد دبليو، المفيد يكونوا معرفين في الانت مين. لهنا اهما لهنا لازم نكتب انت اكس يغريك. يقول القايل هاك ديكلاريتهم لهنا وديكلاريتهم لهنا. علاش؟ اي كيك لازم لهنا ديكلاريهم باش تقولوا كل ما يجيوك دو زونتيي لازم تخدم لي الخدمه ذيك. مي لهنا تعاود ديكلاريهم خاطر صاي خذيت زوز جبت زوز باش نخدم عليهم باش نطبق صاي لازم نعرفهم زوز شكون هذوكم. دونك عرفتهم لهنا اكس و يغريك باش نقراهم من الكلافيي نعيط للماكسيموم نتاعي وباش تحسب لي الماكسيموم دو اكس اي يغريك. كان نمشي لهنا F11 كان نجي نتستي سيزير دو زونتيي باش نحط 5 et 10 باش يقول لي لو ماكسيموم دو 5 et 10 égale à 10. دونك شنو هو سا يا جماعه بالضبط؟ شديت فونكسيون حضرت الخدمه نتاعها قلت لها انت يا ماكسيموم شنو حاجتك باش تطلع لي. هو الاكزرسيس نتاعنا خذيناه تحط دو زونتيي ويخرج لك الماكسيموم نتاعها. دونك هي شنو تستحق باش توصل الريزولتا نتاعها تستحق دو زونتيي. نمشي نديكلاري الفوق دو زونتيي هكا هو. دونك الحاجات اللي حاجتي بهم باش نوصل للريزولتا من الاول بالكل هما اللي نكتبهم من الفوق ما بين لي دو بارونتيز هذوما. اسمها ماكس سميتها كيف ما نحب انا خاطر نجم نسمي ماكسيموم نجم نسمي ماكسي اللي نحب. ايه الريزولتا اللي باش ترجعها لي شنيا اونتي. دونك نحط قبلها انت حضرت فونكسيون تاعي هذيا تاخو اي دو زونتيي ما يهمهاش فيهم شكون ا بي اكس يغريك ما يقلقش. جست لهنا سميت ا و بي باش تاخذ اكزامبل اللي هما دو زونتيي. لهنا تنجم تسمي كيف ما تحب. المفيد لهنا من بعد كي تجي تعيط لها تعطيها دو زونتيي. باهي حاجه برك يا جماعه لازم نثبتوا فيها اللي كي لهنا ماكس نفس الاسم يعني ماكس سميت ماكس سمي لهنا ماكسي قاعدت لها لهنا ماكسي ردوا بالكم راهو اسم غلط يقول لك ما نعرفهاش الفونكسيون زي ما شكوني اش معناها ماكسي. دونك لازم نفس الاسم اللي تكتبه الفوق تكتبه اللوتا. باهي بالنسبه كل ما تكتب لهنا ماكس لازم تبدا محضرها قبل معرفها قبل لينت مين خاطر كان تبدا لهنا ماهيش موجوده ننزل F11 باش يقول لك شكون ماكس هاي ايرور ماكس was not declared in this scope. يعني مش باش يعرفها الجمله شكون الماكس. دونك لازم نحضرها قبل ومن بعد نعيط لها. وزاده من بعد كي نحضرها وما نعيط لهاش لهنا لوتا راه عباره ماهيش موجوده للبروجرام. دونك نحضرها نعطيها خدمه نقول لها نحذرها نقول لها انت لازمك تعمل هكا وهكا وقت اللي نعيط لك كي ما نعيطلكش ما تعمل شيء. اوكي نجي لهنا نعيط لها ونعطيها معاون الخدمه نتاعها اللي هما ديجا مكتوبين لهنا. دونك لهنا عرفنا كيفاش نخرجوا ماكسيموم. اجا نكملوا مينيموم وسوم برودوي بنفس الفاز. بالنسبه للمين جست باش نقلب كان الأ أصغر من ب ترجع لي أ سينون باش ترجع ب. نجي لهنا جست باش نكتب مين دو إكس و إيغريك.
كالعادة المينيموم ترجع لي انت على خاطرها المينيموم ما بين دو زونتيي بالطبيعة باش يكون ان اونتي. نمشي للسوم لهنا سوم باش نرجع return شنو نحبها فونكسيون تاخو a plus b tout simplement خاطر حاجتي بالسوم a plus b. نجي لهنا في البرينت اف نعيط باهي لهنا نبدل الاسم يعني مام هنا لا سوم قداش من ايه ما بكم برشا ولا شوي لا سوم باهي somme de x y باهي return a plus b. كان نجي نعمل هنا f11 باش نتستي ونحط deux entiers نحط 2 5 باش نقول le maximum de 2 et 5 égale à 5 le minimum de 2 et 5 égale à 2 la somme de 2 et 5 égale à 10 donc la somme de 2 plus لهنا باش نرجع للستر باش نزيدو نوضح الحكاية لهنا نرجع للستر ولهنا نرجع للستر على خاطر باش نزيد نعمل فونكسيون الاخرانيه اللي هي برودوي نتاعنا دونك مالت ماكس مين سوم دونك لهنا باش نعمل فونكسيون نسميها برودوي نتاعنا باش يكون هكا جوست ريتيرن ا فوا بي كالعاده الاسم نختارو اللي نحبو وانا نجم نسمي جوست برود ما يقلقش باهي كالعادة نحط دو زونتي نجم حتى نبدل راهو والله ها نسمي دبليو زد لا سمي ضمن جوست راني قلتلك سمي كيكا الفايدة في اللي تيب ريتيرن ا بلس بي التيب هذا مهم خاطر البرودوي نتاع دو زونتي باش يكون ان اونتيي دونك ترجع اونتيي انت كان نجي نعيطلها لهنا print f le produit de % d fois % d égale à % d لهنا باش نجي نعيط البرود كان ننزل F11 يا جماعة باش نشوف results باهي لهنا كي كتب W دونك W فوا Z خاطر هنا ديكلاريت W فوا Z مش A فوا B كان ننزل F11 2 زونتيي نحط 7 و 2 شقولي لو ماكسيموم دو 7 et 2 égale à 7 le minimum de 7 et 2 égale à 2 la somme de 7 plus 2 égale à 9 le produit de 7 fois 2 égale à 14 donc يا جماعة الخدمة متاعنا كل مشات صحيحة هذا بروجرام كامل خرج maximum minimum somme et produit كان تشوف في الانت مين لهنا الفايدة نتاع لي سو بروجرام تكون لهنا في الانت مين اغزروا قداش من سطر يمكن من با 3 و 4 تاع فيشاج دونك 7 ليني بينما الخدمه الكل الفوق لهنا جوست باش نعيط لهم حاضرين كيف تبدا عندي غلطه مثلا في الماكسيموم ولا في المينيموم ما نقعدش راجع على الكود كامل جوست باش نمشي للبارتي ماكس هذيا مثلا يفيشي لي مثلا نحط له 7 و3 يفيشي لي في الماكسيموم 3 باز راهي عندي غلطه في الماكس باش نمشي جوست نطلع شوف الغلطه نتاعي في البارتي هذه بون هذوما دي زيكزامبل ساهلين نتاع ماكس ومين مي هم بروغرامات طويل واصعب وكل شيء لي سو بروغرام والخدمه والتقسيم هذايا تزيد تسهل لنا الخدمه اكثر واكثر دونك يا جماعه خلينا نعملوا كل كونكلوزيون صغيره فسروا فيها اش عملنا نمشي حسب الاكزرسيس لازم يبدا طلب عليه اكثر من حاجه في البروغرام ماكس مين سون برودوي نبدا نقسم بالبارتي نمشي ماكسيموم باش نسال روحي 3 اسئله باهي ماكسيموم هذايا شنو تستحق باش انا نوصل لها الاكزرسيس اش قال لنا دو زونتي دونك باش نجي نكتب فونكسيون اسمها ماكس ونديكلاري دو زونتي باش نسال روحي السؤال الثاني ماكسيموم دو زونتي شنو التيب اللي ترجعوا اوكي ماكسيموم دو زونتي est un entier دونك نمشي لهنا قبل ماكس ونزيد تيب نتاع الفونكسيون باش ترجع من بعد نسال روحي كي باش نخدم الخدمه تاعي كل ما شيء فونكسيون شنو لازمها تاخذ باهي لهنا في الماكس اذا كان ا اكبر من ب فونكسيون تاعي هي تحسب في الماكسيموم فاش تعمل دونك لازمها ترجع لي ا اذا كان
ا موش اكبر من بي لازمها ترجع لي بي. كان نمشيو للسوم الفونكسيون شنو لازمها ترجع لي لا سوم دو ا بلس بي دونك ريتيرن ا بلس بي. ان برودويش باش يرجع لي دبليو فوا زد. يا جماعه برشا يخدم لك خدمه تبدا فونكسيون كبيره اف ينسى لي ريتيرن نتاعو. دونك الفونكسيون ماهيش باش تاخذ حتى ريزولتا وباش تجيه الحكايه الكل غلطه من بعد. ركزوا في ريتيرن ديما ريتيرن ردوا بالكم تغلطوا فيها. دونك هكا تعلمنا كيفاش نقسموا البروغرام نتاعنا بالبارتي كيفاش بعد نديكلاري اللي حاجتي باش نخدم عليهم ونقراهم كيف العاده ومن بعد جوست نجم نعيطلهم طيب به. يا جماعه لهنا نعمل في افيشاج مثلا كان الماكسيموم هذايا نحب انا نحطها في فاريابل باش نستعملها مثلا في البروغرام ومن بعد لهنا اللوتا جوست باش نمشي نديكلاري sum s ونجم نجي لهنا نكتب s إيجالة sum دو x y. عندي الحق اني نكتبها الحكاية ذي. كان نجي لهنا مثلا قبل السام هنا نجي لهنا نكتب sum x y s نديكلاريت لهنا فعلا نكتب sum x y ماني حطيتها في s جوست نكتب s لهنا. إذا كان نعمل F11 بالطبيعة باش نحط 2 7 باش يطلع لي السم صحيحة. هاي يا جماعة دونك نجم نافيشي ديريكت اني نستعمل اسمها ونحط لي بارامتر نتاعي اللي هما ديجا ديكلاري ونجم زيدا يا جماعة نحطها في فاريابل انا حر ومن بعد نافيشي اكل فاريابل والا نخدم بها خدمة اخرى كالفاريابل كان باش نستحق. باهي بالطبيعة الفاريابل لهنا التيب نتاعها كي باش تاخذ السوم لهنا حطيتها اونتي خاطر الفونكسيون سوم هيا ترجع اونتي. يا جماعه كان جات مثلا فونكسيون اسمها موين وترجع فلوت كي نحب نحطها في فاريابل بالطبيعه لازمني لهنا نديكلاري فلوت اف مثلا ونحطها في وسط اف. دونك الفاريابل والديكلاراسيون تاع الفاريابل اللي باش نحط فيها الريزولتا نتاع الفونكسيون تكون التيب نتاعها حسب التيب نتاع الفونكسيون ذيك شنو ترجع. ولهنا ان شاء الله نكون فسرت كل شيء بالديتاي. اللي مازال مش فاهم حاجه ولا عنده اي سؤال ينجم يخليلي في كومنتير وانا نجاوب له. هاي السلام.